صرح كويس يا ولد، ولد صرح كويس. يلا شعري، يلا صرح. اما انا مقبضك، اما انا مديك 10 جنيه ازاي؟ صرح يلا يا باشا، يا باشا يلا يلا، عشان لسه وراك استشاره حاجات كثيره. ايوه يلا ها حبيب، ايوه ظبط. لا لا بضمير يعني، ظبط بضمير. ايوه ها، برافو عليك. تمام تحت بقى، خدها على الجنب شويه، خدها على الجنب شويه، خدها على الجنب شويه. ايوه ركز يلا. ايوه ايه ده، ايه الكروته دي؟ ما ت... ايه يا عم، ايه يا عم مازن، يلا كمل يا عم. ما تش... بص ما تسيبش شعر منكوش كده. ايه بتجيب ايه؟ ايوه وقعه انت في الارض وملاه بتاع حشيش ونجيله واعملها. برافو، ايوه احب انا الشغل العالي ده. اه جميل. انت بتحلق، انت بتسرح لجاموسه يا ابن انت؟ ده شعر، شعر خروف ده ولا معزه ده؟ سرح، ده فرق شعر بني ادمين. بتقول ايه؟ يا دي مين، ظبط هنا الدنيا. كمل يا باشا. ايه يا باشا الشغل ده يا باشا، المكروت ده يا باشا؟ عامل لي جناب كده، خد بس، خد عامل لي ودان هنا، راح فين؟ انت كروت الشغل عمل لي ودان وكروت الشغل وجري. ايه ده؟ ايه ده؟ ده عنده مين؟ يلا كمل شغل الضمير اهي، بتولع اهي، جاهزه اهي. ها ايوه برافو. انت عاوز تقبض دلوقتي؟ استنى اما تخلص شغل. انت ايه ده؟ قبض الفلوس وجري. انت تقبض الفلوس وتجري؟ ده هيجري. ها هو راح فين؟ هو دلوقتي راح يكمل تسريح لمامته. تمام، مامته محجبه فبيصرح لها الحجاب.